علاش اخويا ولدك ايمن ما يمشيش يخدم في البني؟ علاش؟ حيت لقاني انا حمار وامو حماره. تيفيق حتى الظهر تلقى مو موجده ليه الفطور والغدا، وانا تلقاني موجد لي 2000 ريال باش يتكيف. وعلاش هاد الفشوش العوج؟ باش ما يترافقش لينا مع ولد العوج الفراقشي اللي تيخول البهيم. قلنا اللهم حنا نفشوه ولا يمشي للحبس ينفخوه. وهذه اسمح لي قلة التربية. والتمالغ هو والتراجل على قدوهك، ما بغاو يفيقوا بكري، ما بغاو يضربوا تماره، ما بغاو تضربهم شمس. واش بغاو؟ باغين غير الخلصة تجي تل عندهم، وماشي اي خلصه، كاين اللي راسو في غير الجمجمة بلا مخ، وباغي الخلصة ديال دونالد ترامب الرئيس ديال الميريكان. كاين اللي تتفيقوا غير البوله وباغي الخلصة ديال colonel major ديال الجدارميه. وما خصكش تعمم. هاد تعمم سير قولها في الفيسبوك. كلشي باغي يولي يا المالكي يا مايا، والبهيم شكون اللي غيسرحهم؟ الرمضاني. واسمح لي يا ود، اليوم ما غيبغيش يخدم متعلم عند معلم اللي غيغوت عليه. من حقه يغوت عليه، يجبد ليه ودنو، يتسكر ليه، يطيب ليه اتاي باش يعلمو الصنعة. على حنايا غاجينا وتعلمنا الصنعة. وانتم جيل وهذا جيل. واسكت اسكت. واش الراجل اللي ما باغيش يتزوج، اللي ما باغيش يدير حداها مرأة، اللي ما باغيش يدير الدراري، واش هذا تفرح ليه؟ الراجل اللي مسامح في مرأة ما يسامحش في تمارة. Peut-être ما بغاوش المسؤولية. Peut-être ما قادش عليها. يلاه قادين يتنفخوا على والديهم، هاو يتوحموا اكثر من الموحمات. ها اللي تيتوحم يولي هو رونالدو ومرته هي جورجينا. ها اللي تيتوحم يولي زماكري في النرويج وجاره هو هالاند. ها اللي تيتوحم يولي هو ايلون ماسك وهو واقف في الدرب مصندال تختو. C'est compréhensible. وحتى هذا جيل تيفيق باش يحلم. راه موالين البني وموالين تنجارت وموالين الكاميوات تيقلبوا على الخدامة كاع ما جبروهم. الله ييسر الامور. الله ميسر الامور. راك على الراس اللي باغيها باردة. وشنو هو الحل؟ كون عليا انا هذاك المرود اللي تيحقروا على عباد الله ويلوحوا لهم سلعتهم في ال fourgonnette، يدخلوا الديور بال fourgonnette مع 8 وقسم. الا لقاو شي عزري في الدار مع 8 وقسم باقي ناعس، يهزوه يلوحوه جدو في ال fourgonnette ويديوه يخدم في البني ولا من غير البني صحة. ولا اني انا ماشي وزير الداخلية، ما كنت انا وزير. على هاد وزير الداخلية انا باش فايتني. احاو شك مقابله غا السريط والحليب فينا هو.